هاي الولاد. احنا عوائل مناول الحراسة والتنظيف بشركه تونسية البنك دار جهويه بصفاقس. اليوم عندنا اضراب امس واليوم على خاطر عندنا مطالب ما حبش تلبيها لنا الادارة العامة، فهمت؟ احنا تلغات المناوله من 2011 وبعد تالي جات اتفاقات بين الحكومة والاتحاد، واخر اتفاق جاء في 2013 على اساس باش المناوله ذي او المناوله يترسموا بداية من 2014، من 1 جانفي 2014 في الشركات الام، فهمت ولا؟ ومع تطبيق الاتفاق المالي اللي صار ما بين الاتحاد والحكومة. الادارة العامة نتاع شركة تونسية البنك برغم المراسلات اللي صارت من كاتب العام للحكومة، من الاتحاد العام تونسي الشغل، من وزارة المالية، هو متعنت، من وزارة الشؤون الاجتماعية متعنت باش ما يرسمناش، فهمت؟ وقال لك لا نعمل لك شركة اللي هي تسمى filiale داخل الشركة، معناها رجع المناوله من اول جديد. وبعد يسكرها وبعد يسكرها وبعد نمشوا احنا نرجعوا كأننا مناوله. احنا ما طالبين حتى شيء، طالبين يا خويا يطبق الاتفاق هذايا، هو اتفاق وطني، هو صار ما بين الاتحاد والحكومة، معناها احنا نحبوا يطبق لنا الاتفاق وما طالبين حتى شيء اخر. لا، والثورة قامت على ثورة الكرامة، فهمت؟ وقامت علينا على الناس هذوما، واحنا كنا نخدموا في البنك، راهو عندنا الواجبات نتاعنا نقوموا بها، راهو ما نجمش حتى واحد يستغنى علينا، لا احنا كعوائل الحراسة ولا منظمات، احنا ماناش طالبين حتى شيء، طالبين يا خويا رسمنا في الشركة التونسية للبنك كما ترسموا زملائنا في ال BH، وكما ترسموا زملائنا في البنك الوطني الفلاحي، وناس خذت قروض وناس عملت كل شيء، واحنا تو يخلصوا فينا ب 400,000، واحنا ماناش مصحين contrat ونخدموا هكاكا، فهمت؟ على الهامش، بالرغم ال fiche نتاعنا الشركة التونسية للبنك، احنا ما طالبين حتى شيء. صح معلومة، صح معلومة، روح حتى البنك الوطني الفلاحي نفس الوضعية، فهمت؟ مش باحسن. ولو جاتني معلومة توا الناس الكل في نفس فهمت؟ احنا خويا ما طالبين حتى شيء، طالبين يرسمنا في الشركة التونسية للبنك كما تنص الاتفاقية هكا والسلام. هذه الاتفاقيات نتاعها والمبرمه ما بين الاتحاد العام التونسي للشغل وما بين الحكومة.